احنا بخدمتك. طال عمرك، طال عمرك، ايش رايك ندش بالموضوع على طول ولا شنو؟ يبا اي، دش بالموضوع. ترى انا بنك، اي موضوع دش بتملك بنك، يعني شنو عندك معاملة بنك؟ تبي بطاقه؟ تبي دفتر شيكات؟ شنو تبي؟ امر. لا لا، نبي قرض حق الولد، ان شاء الله بيكمل دراسه. ايه، ما شاء الله عليه، مبين عليه مهذب ويقعد قدام، انا مسكر هذه. ها، ذكي انت تدرس. الحمد لله. اي ماشي، اوراقك وعطهم الشباب برا، ما خدموك. يا ابن الحلال، انت بنك، بنك الجميع، يعني ما شاء الله عليه، ما يحتاج اوراق. ولدي بيدرس برا، اعطى القرض، اذا 4 سنوات ما دفع شيء اخذ القرض او اسحب شهادته. لا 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 اخوي، ما يصير. لا، احنا اجراء بنك ويتبع اجراء دولة وحكومه. الان كل شيء مرتبط ببنك المركزي، كل اللي عندك مرتبط. بنك المركزي. اهم الاوراق مرتبط. بنك المركزي. فلوسك حلالك مرتبطة بالمركزي. البنك المركزي. يعني انا الان يا طويل العمر املاكك شنو تملك؟ املك يعني املك ثلاث عيال واربع بنات. لا لا، مو تملك اسرتك. لا، يعني عقارات، عمارات، شقق، اراضي. كلها البيوت، كلها الدواوين اهلي. لا، انت ليش؟ ملكك الخاص يبا، ملكك الخاص. ملكك الخاص، يعني هل عندك بيت باسمك؟ لا تقول شعارات، انت مو نازل انتخابات. خلاص. ان شاء الله، ان شاء يلا يبا. الله يا ابن الحلال. عندك شقق برا الكويت؟ تركيا مثلا؟ يعني اجر، عندي كروت مال الغرف. لا لا، مو لما تسكن تجمع الكروت هذا عشان تحط الليت لا يطفي. لا لا، انا قصدي عندك شقق باوكرانيا؟ لا، وينك؟ جورجيا؟ لا. تركيا؟ لا. مصر؟ لا. ولا مكان؟ عندي هذا مال صيانة التكييف. لا لا، شوف شوف اخوي، انت اتوقع وايد على نياتك. ها، انتم على نياتكم ما شاء الله الحمد عليك. لله. ها. الحمد لله. هي الحمد لله، انت ولده ها؟ إيه. ما شاء الله كلكم اخوان. يعني انا قاعد اطبق المثل اللي يقول له كبر ولدك خاوي. خاوة. ما طبقته، هي صدفة الظاهر هذا. ايه، شوف يا طويل العمر، احنا الان لازم البنك تعطينا اوراقك وندز الاوراق الى الفرع الرئيسي، الى الرئيسي مال البنك، البنك يدزها حق وين؟ المركزي. هذا الاشارة شو أنا تعني؟ مركز معاك، مركزي. البنك المركزي. إيه. حلو. انا لأني شاطر. ايه، ما شاء الله عليك. بس ليش؟ كذي بنك مركزي صغير. لان البنك المركزي يعني كل المعلومات، المركزي مو بحجمه، مركزي بافعاله. ارادته، بعزيمته. ايه، انت شنو قاعد تمدح واحد من ربع ولا شنو يا طويل العمر؟ احنا الان ياخذون اوراقك كلها، نعم. يتيم. شلون يتيم؟ انت موجود، امي موجوده، شلون؟ ما بمشي له معاش انا، مو شؤون هني بنك. احنا البنك راح يسوي لجنة. لجنه، تعرف اللجنة؟ تعرف لجنة ولا؟ ايه. يسوي اللجنة ويحصر حالته. وبعدين ان شاء الله من عيون الثنتين، كان لك حق تاخذه. اعتبره ولدك، تكفى عطى من جيبك وبعدين ندبر لك الوضع. انا والله عندي دينار هذا كنت خاشي حق اللي بقهوه، اخذه خي يسافر سنتين يدرس والباقي يحوله على الحكومة. يا طويل العمر تقعد تضحك، ما يصير، انا موظف بنك.